अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सलाम का जवाब दियो तो गोडे छड़ के दियो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे उस्ताद मोहतरम मौजूद ने, सिर्फ सबक ही सुनाना है। दुआ करो अल्लाह उन्होंने साया साढ़े ते सलामत रखे। दुआ अल्लाह साडा आना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر وكان أمر الله قدرا مقدورا بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا ما كان على النبي من حرج فيما فرض وكان أمر الله قدرا مقدورا وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون مساجد
وكفى بالله حسيبا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكفى وكان الله لشيء بسم الله